بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا عليم هو الرزاق والفتاح هو الفتاح والعليم هو العليم. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والحمد لله. بسم الله والقدرة لله. بسم الله والسلطان لله. بسم الله والقهر لله. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والبقاء لله. بسم الله والشكر لله. بسم الله والملك لله. بسم الله والحمد لله. بسم الله والهيبة لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والبقاء لله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا عليم يا عليم هو الرزاق والفتاح هو الفتاح والعليم هو العليم. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والحمد لله. بسم الله والقدرة لله. بسم الله والسلطان لله. بسم الله والقهر لله. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والبقاء لله. بسم الله والشكر لله. بسم الله والملك لله. بسم الله والحمد لله.
تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني يا عليم يا عليم هو الرزاق هو الرزاق هو الفتاح هو الفتاح هو العليم هو العليم بسم الله والكبرياء لله بسم الله والنعمة لله بسم الله والحمد لله بسم الله والقدرة لله بسم الله والسلطان لله بسم الله والقهر لله بسم الله والكبرياء لله بسم الله والنعمة لله بسم الله والمسجد لله بسم الله والبقاء لله بسم الله والشكر لله بسم الله والملك لله بسم الله والحمد لله بسم الله والهيبة لله بسم الله والمسجد لله بسم الله والبقاء لله اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني